مرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم ولادنا تحت جناحنا. بالمرات الاولياء يتساءلوا بالمرات على التهاب الاذن الوسطى l'otite. نطمئن les parents ونقول لهم بلي هذا مرض منتشر بزاف عند الاطفال الصغار من الولادة حتى ل10 سنوات. الطفل الصغير يقدر يوصي des complications plus graves que le grand enfant. الاول مرة تبرا، ثاني مرة تبرا، بصح la perforation هذيك ما تقدر تكون ماشي صغيره، تكبر تكبر ومن بعد حتى وين يكبر تلحق لدرجة العمليه. حصتكم ولادنا تحت جناحنا المخصصة لكم يا اولياء تجيكم هذا الاسبوع بموضوع مهم هو التهاب الاذن الوسطى l'otite. Bon, انا هادي la maladie حكمتني كي كنت صغيره، à l'âge de 8 ans. Par exemple les mamans نعيط لها في التليفون نقول لها وليدي ما حبش يسكت، تقول لي هذا sûr ودنو. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا في هذه الحصة هذه تاع l'otite، التهاب الاذن الوسطى، اللي ماهيش حاجة خطيرة ولكن حاجة لازم تعالجوها في وقتها. اذا تقدروا تتصلوا معنا عبر موقع الانترنت ولادنا تحت جناحنا.com ولا صفحة الفيسبوك ولادنا تحت جناحنا. سلام. من حقنا ندرس نتعلم حتى ننجح نبذل جهدا. إضافة إلى برنامج عمو يزيد ولادنا تحت جناحنا، حصة جديدة تخص الأولياء تجيب على أسئلتكم مع أخصائيين في شتى المجالات في هذه الأوقات على الشروق العامة. مهما كان نفوسنا عنها مسؤولة، حقها واجب مهما كان.